Hi everybody. Misuse. انفش انفك كبران على البرد. الحمد لله الحمد لله ايها المتنمرين. Please احكي معنا بس English. Sen hani buraya geliyordun? Türkiye'ye vize gelmiyor ya. Özür dilerim. دقنك صاروا لونين بتكرشوا. عم فكر نفرشخ اخوي. هي خلصنا بلا تنمر. طيب عشان نكفيكم تور بعز هالبرد. شوفوا وين انا. يا عالبرد يا عالبرد. تجرب عينينا تخاف. طاقية وحركات بركات، بس لاني ماني مزبط شعراتي. بردت من المنظر بس اتركوها على الله. هي بس مشان اشوفكم حمادات. حليان زيادة ليه؟ هي حياة الكندية هيك صعبة أول كم شهر بس، بعدين بتهون. شو شعوري وأنا بطريق؟ الله يسامحكم. Wait wait. عبود نسيتنا؟ لا والله لا والله يا حمادات لقلبي ما نسيتكم، جاي اشوفكم انا. بس انه فكرة انه انا اليوم عندي 4 حفلات بكندا و6 حفلات بامريكا، فكرة عالمية بامتياز ولذيذة جدا بصراحة. تستحق المحاولة وتستحق السفر وتستحق التعب صراحة. شو سر النكد اليوم؟ Good question صراحة، بس ما لقيت يعني. شو وقت اليوم؟ بشيل تاخذ رقم بتصير فيه خلص، صير نحكي كل يوم مع بعض وخبرك شو عم باكل شو عم بشرب. شو سر شعار لحيتك؟ فيني عرق روسيا شيشاني ستوى بتعرفوا. Wait wait خلاص. دان صايرة حمرا. ما ما حبرر، بس ما بتصور بالضوء، على الضوء بتبين. المهم حبيت لكم هاي واشتقت لكم، وبس ارجع من كندا وامريكا، ما بعرف اذا بس ارجع وانا هون بنزلكم اغنية دكتور. انه عاملين شي بجنن، عاملين فيديو كليب كتير حلو، عاملين اغنية عالمية بامتياز، فخليكم ناطرينا. يا توبروني انتو. شكرا. حعملكن حفلة بركي بلبنان على السنة، بركي أنا معكم، ما تعتلوا هم، بنرتبها. وانتبهوا على حالكم، بحبكم قد الدنيا، أنا بحبوا حنان.